اهلا وسهلا البنات، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. واليوم الفيديو غادي يكون مختلف او لا vlog مختلف. اليوم علاش غادي يكون مختلف؟ لاننا اليوم غادي نحلو les valises ديال الهدايا اللي جابت اختي من دبي. وقلت علاش لا قبل ما نحلو les valises نحاول ندير لكم فيديو ونتشارك معكم الهدايا اللي جابت اختي العائلة كاملين، باش هكا تكون عندكم فكرة على شنو ممكن الناس يصيفطوا كهدايا من تم او يجيبوا كهدايا من تم. ومهم اختي جات باش تعيد معنا العيد الكبير وحنا فرحانين، لان من نهار اللي مشات ما اول مرة غادي تجي المغرب، وجات في هاد الوقيته هذه ديال العيد باش تعيد معنا. المهم اول حاجة كاينه في الهدايا وهما القنادر ديال الرجال اولا الفوقيات اولا كل واحد كيفاش كيقول ليهم. المهم هاد القنادر ديال الرجال قنادر اماراتيين 100%. علاش اماراتيين؟ حيتاش فيهم هذيك الضفيره اللي كتكون في القدام ديال القندوره، هي اللي كتميزهم على باقي الانواع ديال القنادر الاخرين. يعني باش كتعرفي القندوره راها اماراتيه 100%، هي هذيك الضفيره اللي كتكون نازله من القدام. هذا باش معروفة القندوره ديال الامارات. كيف كتشوفوا راها زوينة، ثوبها زوين مطلوق، صيفي ما كيتكمش. المهم جابت بزاف ديال الالوان فيها، جابت ال gris، ال bleu، الكرونه يا البنات فيها كيحمق واعر بزاف. المهم كيف كتشوفوا راه ما شفتوش كاع القنادر لانها مقسمة الحوايج في جوج شانطات، كاين نص هنا وكاين نص في شنطه اخرى. يعني واخا تشوفوا كنقول لكم راه جابت بزاف وهي ما كيبانوش في الشنطة بزاف، راها مقسمة الحوايج على جوج شوانط كيف قلت لكم. وهذه القهوة التركية، هي قهوة d'origine من تركيا، قهوة روعه، قهوة بالحليب كطيبيها عادي بحال القهوة العربية اللي كنطيبوا في الدار. Le goût ديالها واعر بزاف، déjà مجربينها قبل. Le goût ديالها تيحمق زوينة، كنصحكم انكم تشريوها. المهم Fair and Lovely المساند الرسمي ديالنا، ديما تنوصيوها عليها تصيفطها لينا اولا كنقولها نهار تبغي تجي جيبينا منها بزاف. واللانجري جابت حتى اللانجري، كيف كتشوفوا هادو des caleçons coton 100%، ال qualité ديالهم واعرة ديال الوليدات والرجال. جابت حتى les t-shirts ماطي، حتى هما ال qualité ديالهم البنات واعرة بزاف، ال coton ديالهم رطب تيحمق غزال بزاف، ال qualité ديالو زوينة. جابت حتى قيشرات للوليدات، واخا دابا ماشي وقت التقيشرات راه الصيف، ولكن يخبيوهم حتى الوقيته ديال الشتاء. كيف كتعرفوا الوليدات عزيز عليهم هذوك التقيشرات اللي تيكونوا في les couleurs ويكونوا فيهم des motifs زوينين تيعجبوهم. المهم جابت ليهم تقيشرات. بالنسبة للانجغي هنايا البنات اولا les femmes العيالات، جابت هاد les soutiens، ال qualité ديالهم حتى هما واعرة بزاف زوينة، ما الثوب ديالهم رطب ما حرش ما حتى شي حاجة، ال qualité ديالهم top. جابت كيف قلت لكم Fair and Lovely، راه déjà هضرت لكم عليها، قلت لكم راه ما نقدرش نستغنى عليها، راه كنستعملها من سنين وكنستعمل هذه شحال، وانا كنستعمل غير ديال الامارات ما كنديرش ديال المغرب. والبخور، البخور حتى هو جابته، جابت كاع انواع العود. العود والبخور في الحقيقة احسن حوايج كاينين في ديك البلاد. الروايح ديال العود والبخور شي حاجة روعه البنات. هادو عبايات ديال بنيتات الصغار 8 سنين 10 سنين، زوينين بالشيلان ديالهم واعرة، منيبته بالحجر، والثوب ديالها حتى هي مطلوق ما كيتكمش ما حتى شي حاجة. وهذا الشال ديالها كيف كتشوفوا، زوينة بزاف. كيف قلت لكم عبايات ديال بنيتات 8 سنين 10 سنين هكا زوينين. وهادو des t-shirts الوليدات، هذا تيشيرت يلبسوه 8 سنين 10 سنين حتى ل 12 عام، زوينين بولو، ال qualité ديالهم زوينة ديال الثوب واعرين بزاف، وحتى les couleurs اللي دايرين فيهم زوينين. انا عجبوني بزاف هادو ديال الوليدات الصغار حتى هما. كيعجبوني انا les t-shirts polo ال polo للوليدات، انا ديما تنشريهم لوليداتي، زوينين بزاف. ولكن هادو كاين اختلاف كبير بين هادوك اللي تنشريهم من هنايا وهادو اللي جاو من الامارات. هادو زوينين كيف قلت لكم، ال qualité ديالهم واعرة. كاينين العبايات، دابا غادي نشوفوا العبايات ديال الناس اللي بعقلهم ديالنا حنا. شوفوا هاد العباية هادي غزاله في ال bleu marine، جابت منها جوج، جابت هادي في bleu marine وحده اخرى حتى هي في ال bleu marine، ولكن الفرق بيناتهم هو نفس الموديل، غير هادي مخدومة بجوج الالوان ديال العقيق، في العقيق بحال ال doré بحال ال marron بارد والعقيق كحل، والاخرى فيها غير العقيق كحل، مخدومة غير بلون واحد ديال العقيق. حتى هي زوينة بالشيلان ديالهم، عندهم حتى الحزام بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتحزموا، تما بالحزام كيجيو خطيرين البنات، كيجيو واعرين بزاف زوينين. في الحقيقة العبايات شي حاجة top. وهذه واحد ديك الطويصه اللي تتعمر فيها القهوه، بما ان جابت القهوة فكان خاصها تجيب هذاك le bol اللي كطيب فيه القهوه. وهنا الشيلان، شوفوا انواع ديال الشيلان زوينين بزاف. وهاد العباية هادي البنات، هادي عجباتني بزاف، ال tissu ديالها واعر ما كيخليش العقل، مطلوق زوين. هانتوما كتشوفوا هنا لبساتها الوالدة، هي نيت اصلا جابتها ليها، زوينة بزاف، لا فصاله ولا les strass اللي مصايبه بيهم ولا كل شيء، غزاله كتحمق. وهنا غادي نحلو الشانطه الثانية، وكيف كتشوفوا دائما القنادر هما الاولين، هادو هما البقية ديال القنادر كيف قلت لكم، هي راه مقسمة الحوايج. وهنايا راه كاين البخور، الروايح ديال العود، العود كلشي. وشوفوا كيف قلت لكم القنيضرات في الالوان، شوفوا هاد اللي في الكرونه وهادي اللي في الشويبي، كيحمقوا غزالين بزاف. ايوا ما نساوش les marques، شوفوا يا اختي غوتشي، شوفوا يا اختي la marque غوتشي كتحمق. شوفوا هاد السبادري غزال، هاد سبادري هادي غوتشي original، هادي جابتها لختي الصغيره، كانت موصياها عليها، زوينة بزاف. الحقيقة الحوايج اللي كيكونوا des marques كيبان الفرق بينهم وبين هذوك اللي تيكونوا غير ماشي original، كيبان الفرق بزاف. فسبادري واعرة بزاف عجباتني. هنا بالنسبة للقنادر هيا في الشنطة الاخرى عاوتاني مني حلاتها، راه قلت لكم فيها حوايج اخرين، ولكن هنا المتعة الكاملة البنات، المخاوير انتم كتشوفوا كيحمقوا، كاينين الالوان والاشكال والانواع، كاينين هادو اللي الثوب ديالهم حرير، هادو كيحمقوا لون واحد وهكا مخدومين من العنق ومن اليديات، زوينين بزاف. وكاين هاد الاخرين اللي الثوب ديالهم مزوق، حتى هما حرير، ال qualité ديالهم واعرة ما يخليوش لك العقل. انا حمقوني، واحد كينسيك الاخر. انتم شوفوا يا البنات هذا الخزي هذا واعر، هذا الزريرق حتى هو ما شاء الله البنات، داكشي غزال تيفتن تيحمق، ما تقدريش تختاري وما تقدريش تقولي، كتقولي هذا عجبني، ملي كتشوفي الاخر كتقولي لا هذا عجبني. غزالين بزاف البنات المخاوير تما. فالحقيقة اختي الله يعطيها الصحة برعت العائلة كاملة، جابت لينا المخاوير. هذه اول مرة غادي نلبسوا مخاوير vrai، مخاوير يعني ديال الامارات، فجابت لكل شيء ما خلات حتى شي واحد. كيف شفتوا الوان واشكال. وهذا عبايات اخرين، هذا النوع ديال العبايات اللي هو اللي tendance دابا. واخر حاجة هما القنيضرات ديال الوليدات الصغار، حتى هما ما نسيتهمش، جابت لهم قنيضرات زوينين. وهذا الشيء اللي كاين في الفيديو ديال اليوم، ما بغيتش نطول عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.